كيفك اليوم وليد؟ انا ماشي الحال يا ماشي حقيقي. الحال؟ الحمد لله الحمد لله. كيف المعنويات؟ صامدون. كيف المعنويات هلا بالحياة بعد هلا صارت احسن شوي يعني، بس رجعنا نركض هلا امم از تيم شوي هيك. صرنا نشوف بصيص امل يعني. بس بالاول كنا كل واحد لحاله عم يركض، ما كنا شايفين هوب امم يعني هالقد قريب. هلا بس رجعنا مع بعضنا شوي، نفسنا رجعنا. وبهالفترة انت مع مثلا كيف كنت تعطي موتيفيشن لكل واحد بالجروب تبعك؟ ليك انا جربت كثير طرق. اول شيء عم نحكي سوشيال ميديا، ما امم خلينا طريقه من الواتساب، من مسجز، من على البيج على الانستغرام، من بيج امم على الفيسبوك. ما خلينا كذا طريقه حتى نعمل نوصل اشياء بوزيتيف فايبز للكل يعني. امم في مطارح صرنا نعمل تليفونات على فكره، نتواصل مع بعضنا حلو. تليفونات، نعمل كول مع بعضنا، نتواصل، وعملنا فيديو كول كذا مره مع التيم لنضلنا شوي حاسين مع بعضنا موجودين، امم صوت وصوره كمان اوقات. ما هو ايه ما فينا يعني. انه كان فترة كثير صعبة. مع انه ليك هي فتره كل حدا منا يمكن كان يكون يحس حاله غرقان، امم بس كل حدا منا كان عم يجرب يكون قوي للكل، يكون كلهم قوية. يعني اذا بتفوت على قلب كل واحد بتلاقي انه هذا عن جد كيف قادر يعمل هيك ليضل مبين هالقد سترونج لنقول كيف. هي ايه اهم شيء انه يضل يعطي موتيفيشن صح. لغيره، انه ايه لحتى يعني. يضل يقدر يضاين بس بالنهاية يعني قطعنا الفترة الصعبة، بحيث هلا صارت ان شاء الله تكون وان شاء الله فترة تكون هذه اهين. بس هلا المرحله الصعبه، مش حيكون في بعد اصعب. حتى لو اصعب تعودنا، يمكن اه تحس خلاص يعني احنا صرنا شعب مش عم نحكي، تعودنا على المشاكل كيف نتخطاها. like we adapted with everything. لو شو مزبوط. ما كان بضلنا بس عنا. نحن شعب الركض. انا دائما عندي الركض، هيدي شغله. الركض، رياضه الركض غير كل الرياضات. اكيد. لانه بالنسبه لي انا الفوائد تبع الركض بتختلف كثير عن غير فوائد الرياضات. اول شيء نحن عم نحكي ركض، منه ركض منافسي. نحن اوكي مم. نحن انا بالنسبه لي الركض هو منه لاتنافس مع حدا، او اتنافس مع اطلع بوديوم، او اطلع اول ثاني ثالث، او اطلع سابق بالسبق وحطوا لي اسمي بجريده الاول وليد، او طلع حدا بالتيم مم. وليد الاول او الثاني. البنفيتس تبع الركض هي انه نركض، مش لاضعف وزن ولا لحتى لوك بيتر ولا كذا. لانه انا اي نيد، مثل كيف تعمر بنيه مم. بدك تعمل اساس تبعها. صار حياتنا بده اساس، بدك اساس لحياتك يكون انت عندك شيء تبني عليه. الشغل عم ينزل مش ظابط ثلاث ارباعنا، في اشياء كثير صارت ويك بحياتنا، بدك مم. شيء مطرح تكون فيه سترونج. ان كنت لحالك فيه تكون سترونج، وان كنت مع تيم تكون سترونج كمان. اوكي سو الركض هو هذا صار الانفراستراكشر تبعنا. يعني صرت بدك تعرف عن حدا بالتيم او حدا، هيدا اللي بيركض، مش هيدا اللي بيشتغل، او هيدا اللي ما بعرف شو بيعمل. هيدا اللي بيركض، هيدا اللي بضل يركض، هيدا اللي كذا. صار هيدا عن جد الديفينيشن للاشخاص اللي بيعرفونا وبيعرفوا كل العالم اللي حوالينا. يعني حتى وقت انت وقت تركض وقت تركض حتى بالزيتون او شيء، صرت تعرف حتى الشخص غريب بس عم يركض بتسلم عليه، او صح يعني صح صح. يمكن فتره من فترات تحكي معه حتى اللي انت ما بتعرفه. لو ما بتعرف، هي ركض انترناشونال لانجويج. مم. ركضنا بلبنان وركضنا حتى برات لبنان. عن جد كيف ما تروح بتشوف حدا عم يركض، اوتوماتيكلي بتعمل له هيك بيعمل لك هيك اوتوماتيكلي. فيك تساله بيجاوبك، فيك يسالك وتجاوبه اوتوماتيكلي. هيدي انترناشونال لانجويج، حيلا بلد يعني. وهلا شو التريننج ميثودولوجي تبعك؟ كيف طيب كيف كيف تخلي الشخص انه يشجع اكثر ليركض معك، او يضل عنده موتيفيشن انه يركض؟ ليك انا ما بهمني يركض معنا او يركض مش معنا، بهمني يركض لحاله ولا معنا ويشجع غيره. لانه الركض هو رساله لنوصل ناخذ من هالركض الشيء اللي بيفيدنا كلنا سوا، مفيد حالنا على الصعيد الشخصي، ومفيد المجتمع على صعيد المجتمع اكيد. هلا بخصوص انه من بعد الكورونا الكوفيد حيخف الماس بارتيسيبيشن until further notice. حتى بيروت مرة يمكن ما ينعمل هذا السنة. هلا عادة تعرف انه الشعب معود انه يركض لانه في هدف معين انه يشارك بماراثون ويطلع له ميدالية. هلا بهالفترة اللي يمكن ما ينعمل السبق، كيف بدك تخليه تعطيه دافع انه يضل انه يركض؟ اوكي. اوريدي في ناس عرفوا انه ما في بيروت ماراثون، ما في ريسز، ثلاث ارباعها تكنسلت هاي السنه، لوكل او انترناشونال. اوريدي صار في ناس كثير عرفوا، وهالاشخاص بعضهم موتيفيتد لانه نحن زرعنا فيهم شيء اسمه بحب اركض مش بحب روح على ريس. بحب اركض لو بدي اركض لحالي، مش كرمال الريس. هلا في جزء ثاني من هالاشخاص او غيرهم بده يركضوا، هلا هو عندهم براسهم تارجت، انا بدي اركض، بدي اعمل بي بي، بدي اركض 10 كي ريس، بدي اركض ماراثون.
نحن حنجرب نعمل اشياء لوكال او انترنال بين بعضنا نحن، سمول ريسز، ايفنتس صغيره لحتى نضلنا نعطي هالموتيفيشن هالاشخاص اللي بحبوا هالنوع من السباقات لنقول لحتى يضلوا عندهم شيء. وبلس نحن بالنهايه يعني تمريننا هو لحاله موتيفيشن، لانه نحن بعدنا عم نركض مع بعضنا 3 مرات بالجمعه، عم نطلع شوي شوي بدوز التمرين وعم نوطيه شوي شوي حسب كل عداء شو بده. هيدا الشيء يعني بحس حيضله كامش الركيده بلبنان، لانه والسوشيال ميديا بيلعب دور كبير كمان صار. يعني انت عم تركض مع التيم، تحط الصور بشوفوا غير تيمز، يلا تعالوا نركض، هن عم يركضوا، بصيروا يتشجعوا يشدوا بعضهم، لو ما كان في ماراثون، لو ما كان في ريس بشي مطرح. انت عندك نولج بالرياضه وبالركض. هلا الناس اللي بتيجي جديد بعدها انه اول مره بحياتها بتركض، شو الكومن ميستيك اللي بيعملوه عاده، وكيف شو بتعطي نصائح لحتى انه لحتى ما يغلطوا نفس الغلطه؟ نفس غلطات. اوكي. يوجولي كل اللي بيجوا على الركض جديد بيكونوا خايفين او عندهم هاجس براسهم، انا مفكرين الركض هو سرعه. بيجوا بفكروا من اول سيشن بدهم يركضوا ويعملوا حالهم اوسين بولت ويطيروا. الركض هو منه سرعه، الركض هي بالنسبه لنا نحن العدائين المسافات الطويله هي انديورنس. واكبر غلطه بيعملوها اللي بيجوا جديد، بيخافوا من انه ما هن كلهم اسرع مني، اللي انا بقى انا بطيء ما راح الحقهم. يا خيي لا، ما شيء، كل واحد بيركض بالليفل تبعه. هلا حتكون بطيء وانا بدي اياك اصلا بدك تبلش جديد، انا بدي اياك تكون بطيء، ما بدي اياك تفرجيني هلا الليمت تبعك. لانه اكبر غلطه هي اللي بيكون مبلش جديد على الركض وجاي يركض ويركض بسرعه، لانه جسمه بعده منه جاهز، مفاصله بعض المفاصل تبعه وعضلاته منهم جاهزين، نفسه منه جاهز، قلبه منه جاهز ليعطي افور ويركض بسرعه. هذا الشيء كثير غلط لجسمه ولصحته. مع الوقت يس بصير يستكشف الليمتس تبعيته، بصير يزيد، بس مع الوقت مش من اول مره ولا من اول اسبوع ولا من اول شهر اكيد. وشو الورك اوت بزايد رننج؟ شو عاده بتعمل او كم مره بتعمل بالاسبوع؟ وشو الورك اوت عاده بيعملوها؟ هلا نحن عم نركض مع بعضنا بالبير ويك 3 تايمز، فينا نزيد ل 4 تايمز بير ويك اذا بدنا نعمل ماراثون بعدين بالتحضير للماراثون. ويس اذا كان ادفانسد رانر في يركض 5 تايمز ويك. بيسايد رانينج فينا نعمل شو ما بدنا رياضات نقوي جسمنا او عضلاتنا، الويك بوينتس اللي بجسمنا. فينا نفوت على الجيم، فينا نعمل كلاسز بالجيم، فينا نعمل بسكليت، فينا نعمل نسبح سويمينج. بس ضروري نعرف نحن كل واحد وين الويك بوينت بجسمه ويشتغل عليها. كثار عندنا مشاكل بوجع ظهرنا، ات مينز يعني يور كور از بدك تقوي الكور تبعك، نشتغل على الكور، مش عم نحكي بس عن المعده، عم نحكي المعده وحركات الظهر، بدنا نقوي الهامسترينج تبعنا، نقوي العضلات الخلفيه اللي من ورا، هي عم نحكي الهامسترينج، عم نحكي الكالفز، هدول هن كثير بيساعدونا بالركض. بدنا ننتبه للتشن ماسلز كمان، لانه التشن كمان هي عضله ضعيفه عندنا عند الكل عاده، واول انجري بتصير بالتشن عاده اللي بيكونوا جداد على الركض. ففي كثير تفاصيل بده يفوت فيها الواحد بس يحكي يقوي حاله بالركض، بس بيعملها غير ركض اكيد. عم نحكي بايكينج، عم نحكي جيم، عم نحكي كلاسز وات ايفر. هلا هلا عادة في عداء بيركض لحاله، في ناس بيحبوا يركضوا مع الجروب. هلا الجروب احيانا عم يلاقي صعبة انه يلاقي الكوتش اللي هو بده اياه، انه بيفهم على راسه او هذا. كيف بيقدر هذا الشخص يعرف ينقي الكوتش تبعه وعلى اي اساس؟ ترايل اند ايرور. ترايل اند ايرور والله هي من هيك، بيركض معنا، بيركض مع غيرنا، بجرب نظامنا نحن، بجرب نظام غيرنا، كل واحد بيلاقي حاله وين بيرتاح. بقول لك اياها دغري، في ناس بيجوا على الركض ما شايفين غير بوديوم، انا بدي ما تجوا لعندي بصراحه. انا بياس ممكن تاخذوا بوديوم عندي بس مش هلا، مش اول ما تبلشوا ركض. مع الوقت يس يو ريتش البوديوم بس بطريقه سيف. بس اذا بدكم البوديوم هلا روحوا اركضوا مع حدا ثاني، انا من ستيلي اجريسيف، انا ستيلي بالعكس، انا بطلع جراجولي بالتمرين شوي شوي، بنضلنا قد ما فينا نضلنا على السيف سايد. انا ما بدي اركض هلا شهر واقعد بالبيت سنه، لا انا بدي اركض سنين بلا ما اوقف. وشو هون شو دورك؟ كيف تخلي واحد شخص يضل يركض سنين؟ يعني اذا واحد مثلا بعد شهرين استسلم بطل فولو اب ما في، اللي ما عم شوفه صار لي فتره، الو وينك ما في. هذا اهم شيء. فولو اب ما عندك حل غير فولو اب. ونحن عندنا في شغله بنضلنا نصور كثير، الصور على فكره كثير موتيفيشن تاعت التيم، وبلس بتضلك كل ما تطلع بالصور تشقلب الصور، ليه ما اجت هي، ليه ما اجى ليه ما كذا هذا كان يجي ما اجى، ترجع تتذكر بتشوف كذا. لانه بس يكون التيم كبير ما فيك تحفظ الكل، اذا كانت 100 شخص تيمنا منه صغير، بدك
تطلع بالصور تتذكر هيدا مين وهيدا مين وهيدا مين وهيدا وين ما اجى، هالتفاصيل يعني كلها سوا. بليز تمام. يعني حتى عندنا بالتيم نحن في ناس نحن معروفين ببيروت، بس في ناس بيركضوا من التيم بطرابلس، يعني فاتحين فرع بطرابلس. في ناس بيركضوا بدبي، يعني صار في فروع بافريقيا. يعني في ناس عم حتى تركض اللي كانوا بالتيم. معك بالتيم اللي كانوا اللي معي بالتيم، سافروا بعدهم انه عم يركضوا بيبعثوا لنا صورهم مطرح ما هن عم بيركضوا. في ناس اوريدي ساكنين مثلا بطرابلس بيركضوا بطرابلس، خلص على طول كل وقت بيبعثوا لك كل شيء شو عم بيعملوه بطرابلس. يعني بضل عم في نتوسع. هيك بضل في كوميونيكيشن. هذا الشيء اللي حلو. ننطر شيء ايفنت لحتى نكون كلنا مع بعضنا، مثلا يكون بيروت ماراثون او شي ريس بيرجعوا بيتجمعوا كلهم سوا بنركض. بيجوا من دبي، بيجوا من طرابلس، بيجوا كذا، بنعمل الماراثون او الهاف ماراثون. هذا بتاعت اللذة بالركض، خصوصا ركض، لانه ركض انه صح انه انديفيدولي، بس انه عم تركض كانك عم تركض مع جروب. 100%. عارف كيف؟ صح. الركض برجع يعني عن جد انا نظرتي للركض مختلفه عن كثير عالم. يعني عم بقول لك ما بشوفه كمصلحه لا ماديه ولا مصلحه معنويه مثل البوديوم، بالعكس مصلحه نفسيه في نفسيتك. يعني بس ترجع تركض وتخلص ركض ويطلع بوجهك مشكل انت بعد الركض، طريقه تعاملك مع المشكل بعد الركض غير ما تكون انت عم تتعامل مع المشكل مش راكد. عن جد بتكون اعصابك مرتاحه. الركض هي دراجز، مش مجربين دراجز، بس عن جد هي بتخليك تكون هيك كول اكثر بمشاكلك اليوميه، مشاكلك الحياتيه، تتعامل معها بطريقه سلسه اكثر وبلا ما تعصب. بس توقف ركض اي مشكل بصير معك ما بعرف عم بمزح معك. لا اكيد هلا فينا نشيلها. يعني هي حتى انه واحد اذا خلص اذا ركض 42 يعني اي مستحيل بيقدر يعمله بيعمله 100%. على فكره انت عم نحكي نحن لونج ديستنس رانرز، ما عم نحكي شورت ديستنس. بس حتى شورت ديستنس انه في عنده مجال انه يركض الهالف ماراثون او ماراثون فتره من فترات يعني. مزبوط. بس انا دائما الراكد عندي هي لونج ديستنس، هاف ماراثون وفول ماراثون، لانه التجارب بالفول ماراثون مختلفه كثير عن المسافات القصيره. يعني هي لانه كل ما احكي مع شخص بيسالني انه قد ايه راكد، بقول له 42. كيف تركض 42؟ بقول لك هي خطوه خطوه، يعني ما في واحد يروح دغري، يعني بدها 6 اشهر 7 اشهر لتتدرب للماراثون. صح. بس هي عالم مثلا لما تسمع رقم لا بقول المستحيل. مستحيل. ما هي منا مستحيله، بس لانه الماراثون ال 42 كي هي نتيجه تعب جسدي ونفسي. يعني ما فيك انت بس عم تركض تتمرن ركض نفسيتك ما عم تشتغل عليها لحتى تركض ال 42 كي. لما توصل لمطرح بال 42 كي بعد ال 30 كي جسمك بيقول لك خلص حل عني ما عادش بدي اركض. عن جد بيعطيك اشارات اوجاع بمطارح مختلف، دينتك توجعك بتصير، رمشك بيوجعك عرفت. فانت بالتريننج بدك تتعود نفسيا كمان تكون ريدي انه تجابه كل هالمشاكل الاوجاع اللي بتصير معك بالماراثون لتخلص ال 42 كي. عم بقول لك كمان اشياء، يعني انا صرت راكد 25 ماراثونز بكل ماراثون بيصيروا كيف. فلا وكيف كانت تجربه اول ماراثون بلبنان بيروت ماراثون؟ 2003. 2003 انا راكد كل الفيرجنز تبع بيروت ماراثون. تجربه يعني فاني شوي مضحكه وهيك. ثلاث ارباع الركيد اللي ركضوا الفول ماراثون بال 2003 ثلاث ارباعهم ما عندهم خبره بركض الماراثون. ما كنا عندنا خبره ولا كان عندنا ناس تخبرنا شو لازم نعمل، ولا عندنا انترنت كان لنفوت على جوجل ونعرف شو بدنا نعمل. رحنا تمرنا انا وابن خالتي وخيي وكذا. كانت اطول لونج ديستنس عملناها 14 كي. انه شو 14 كي لتتمرن لتركض الفول ماراثون؟ انا قلت له لرائد ابن خالتي، قلت له رائد 14 كي شو يعني؟ نحن الماراثون 42 يعني 14 بلس 14 بلس 14، فنحن بنعمل 14 بالتمرين ونعملها 3 مرات بالماراثون. وهيك صار معلم. رحنا قبل بدايه الماراثون كان في باستا بارتي، رحنا على الباستا بارتي. نحن فاكرين بارتي، مش انه فاكرين كان خالصه الباستا، ما كان في باستا. وصلنا اخر ناس نحن انا ورائد. رحنا على احد المطاعم، ما رح اسمي اسامي هلا، طرقنا صحن برجر انا وياه وفرايز معلم. وثاني يوم الصبح عندك شو ماراثون معلم، مش اكلين شيء اكل لازم يعني كذا. نمنا الساعه 1 2 بلشنا الماراثون. هلا رائد منه انا وياه نفس السرعه، هو صار ورا. انا ركضت مع شاب ثاني اسمه حسين، صاحبنا حسين. ثلاث ارباع الماراثون كنا عم نركض سوا انا ويا الحسين. التراك تبع الماراثون كيف الحرب بتلاقي مشلقحين على الطريق مصابين، هيدا اجري وهيدا داينتي وهيدا راسي ومدري شو. تراك الماراثون كانت هيك، كان بنمتين ببيروت. بتلاقي ناس قاعدين عم يتوجهوا على جنب، انه او مثلهم يعني. انا وحسين قعدنا على جنب كذا مره حد سبينس بنسب بعضنا قاعدين. ليه دليتنا على الماراثون، ليه دليتنا.
نقعد نتوجع نرجع نقوم نمشي، عرفت كيف؟ وخلصنا الماراثون، عملته 5 ساعات و20 اول ماراثون. I'm super proud of it انه خلصته الماراثون، خلصت كل الماراثون اللي شاركت فيهم despite كل المشاكل اللي بتواجهك. فال 2003 ماراثون احلى ماراثون كان عن جد. دائما اول ماراثون هو احلى ماراثون، ودائما بخبر كل الركيده بال 542 ركضوا معنا انه انا كل ما اشوف حدا منهم عم يقطع الفينش لاين انا بنطرهم كلهم على الفينش لاين لحتى يقطعوا. كل واحد منهم بيركض معنا بنطره ليقطع تحت الفينش لاين لشوفه وصل سيف، بركض معه هالكم 100 متر بالاخر. شوف وليد بال 2003 كيف قطع الفينش لاين، بكل واحد منهم قطع الماراثون بالفينش لاين تبعه. صاروا قاطعين معي شي 300 واحد بالتيم تقريبا، فل الماراثون تبعهم بك 300 مره صرت شايف حالي عم بقطع الفينش لاين بال 2003 معهم. هلا عم خبرك كذبر بدني قد ما عن جد مشاعر رائعه بتكون على الفينش لاين، ما راح خبرك غير ما يجربها الواحد ويعرف. صح، هي هذا دائما بحاول بقول للشخص انه خي ما تطلع على الرقم، فوت اكسبيرينس، تراست مي لما توصل على الفينش لاين يمكن حتبكي، وهذه اللحظه ما حتنساها بحياتك. مزبوط. يعني هلا انا صح اوكي بعدها جديده خبريه، بس انه وقت وصلت على الفينش لاين يعني طبعا بعرف طبعا رائع. يعني كل التعب اللي كان عم واجهته كانه راح، بطل في شيء يعني كانه فريش، صح نيو بيرسون. عارف كيف؟ رائع. يعني الريوردز تبع الماراثون نفسيه وبتضايم معك لمدى طويل كثير، اكثر بكثير من اطلع بوديوم وبطل ركض. بنعرف ناس، بتعرف انت رسمي في ناس بيركضوا ريسز سباقات، اذا عرفوا ما راح يطلعوا بوديوم بيقعدوا على جنب ما بيكملوا الريس. يعني تركض هي او بيركض هو، اذا عرفوا انه في حدا سبقهم حياخذ البوديوم قبلهم فيرست سكند اور ثيرد بيقعدوا على جنب ما بيكملوا ركض، لانه اجري واخر ركض بيقولوا they fake الانجري لحتى ما يكملوا ركض، لانه ما عادش عندهم بوديوم. هيدا بعيد كثير عن سياستنا نحن بالركض، عن طريقتنا نحن شو هو الركض. وكثير بحب شغله انا انه مثل ما نحن صرنا عم نركض كلنا ونحب بعضنا وعائله وحده، كل حدا من الفريق او بغير فريق يكون كمان رسول، مثل ما نحن عم نخبر قالوا شو يعمل وهو يخبر الكل حواليه شو يعمل، ببلش بعائلته وبلش باصحابه بهالمجتمع الصغير شوي شوي بتكبر عن جد. يعني حتى انه ب 2003 بلبنان ما كان في رانينج كلتشر صح، بس هلا يعني اذا بتروح على زيتونه بتلاقي كلهم عم يركض، يعني حتى يعني 542 ولا غير كلب كوميونتي رانينج بتشوف هنيك عم يركض. يعني اذا يوم الخميس هذا الشخص ما شفته هنيك يعني ايش في شيء غلط. صح، ما عم تحكي صح. صرنا كلنا فاميليير مع بعضنا، صرنا نعرف بعضنا عم نركض تحت، صرنا بطريقه مباشره نعرف بعضنا كلنا سوا، خصوصا يوم الاحد الصبح. احد الصبح يا لطيف شوارع بيروت صارت للركيده كلها. ما هو بعرف بيقولوا انه شوفي كل يوم كل احد بيروت ماراثون انه لا خيي هذا نحن كثير مبسوطين بالنتيجه اللي وصلنا لها من ورا بيروت ماراثون وورا ال 542 كمان. حلو. وشو الشيء اللي خليك تصير 542 كوتش بسنه 2016 2014 14 اول سيزون كان معي مع بيروت ال 542 بكل السيزون، كانت كل السيزونز. بال 2014 كان بعدنا هيك كان بعدها هيك بعد باولها كانت فكره صفا هي، وحكت معي صفا بوقتها كرمال انه انا بيعرفوني بحب الركض وبيعرفوني انه بحب شجع العالم على الركض من زمان، وقبل ما يكون 2014 كمان كان في عندي كم حدا نركض سوا نضلنا مع بعضنا سوا. وهن بتعرف بيروت ماراثون انا كنت ضلني احكي معهم وبعطيهم مثل كل ما يكون في ماراثون صار قل لهم مثلا صار في هون تلفنهم او اطلع لعندهم لجيب البيب او كذا بليز ظبطوا هون سووا هون. كان في هيك تواصل انا وياهم لبيروت ماراثون، صرت اعرفهم بطريقه غير مباشره يعني للكل ببيروت ماراثون. حكتني صفا بوقتها انه عندنا هالمشروع كذا كذا حابين تساعدنا انت، قلت لهم اكيد طبعا. هلا بال 2014 كنا يمكن كل التيم اللي معي كانوا 9 اشخاص او 12، كانوا 12 9 بلشوا الماراثون. كنا اذا بتشوف اول صوره لل 542 بتقول هيدا وين الركيده. هلا كيف عندي اياها الصوره يعني بتقول ليك بين هلا بال 2014 وبين 2020 و 2019 ليك الفرق قد قطعت ال 542 شوط كثير طويل كثير كبير. هلا بنفس الوقت انا اخذت قويت معرفتي كثير. انا بالنهايه انا صرت راكد كثير ماراثونز، اكتسبت خبره من وراء الانترنت اول شيء بصراحه بقول لك اياها. شو هو الماراثون، كيف تتمرن الماراثون، شو تاكل، شو تشرب، شو تعمل، وزن كذا كذا كذا، شو لازم تعمل بكل شيء. بلس اخذت كورسز بالجامعه الانطونيه لللونج ديستنس رانينج ريليتد للماراثون، واخذت كورسز ريليتد للاثليتيك تريننج، يعني مش بس ماراثونز عم نحكي، لكل شيء بدك تقوي حالك بالاتليتيزم. بلس اذا فرجيك قد عندي صار كتب بالبيت، ما خليت كتاب من علي اكسبرس من امازون ريليتد للرننج، هالقد صار عندي ست كتب بالبيت كلها ريليتد للماراثون، للهاف ماراثون، للريسز، للتمارين بدك اياهم.
وبلس ضلني ابديتد لشو عم بيصير شيء جديد كمان. يعني بدك تضلك ماشي مع كل شيء. فالحمد لله عم يعني هيك مور ذان ساتيسفايد بالنتيجه اللي نحن هلا وصلنا لها لكل حدا بالليفل اللي هو وان شاء الله هلا بتضاين اكثر واكثر، بغض النظر اذا ضل في 542 او لا، بس خلص عالم منها لحالها. هي بتصير اذا حابه تركض مزبوط. بتقول انه يلا بدي اركض معكم. يس يس. وشو بتحب تعطي هيك نصيحه صغيره للبيجنرز؟ تيك ات ايزي تيك ات ايزي and and keep going. enjoy the process. ما تنطروا انه enjoy the process and take it easy بالاول. It's not about the speed. ابدا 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 ابدا. لما في ناس عن جد بيرجعوا بيخافوا انه يركضوا لانه انتم اسرع مني. لا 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 ابدا ابدا. بلشوا معنا مشي. بلشوا معنا عن جد، في ناس ببلشوا معنا مشي بقول لهم بلشوا مشي. ومع الوقت بتصيروا ماشي اسرع، بتصيروا you jog, then you run, then you will be a marathoner. And keep going يا عمي. هذا اهم شيء. يلا.